عظيمة جدا للبشرة ولتبييض البشرة وعلاج التجاعيد بصورة ملحوظة جدا. النتيجة بتاعته فعلا هتذهلك من كتر ما هو مكون مفيد جدا ومش بنستفاد منه، وكتير جدا مننا بنرميه. تعالوا مع بعض نشوف المكون اللي معانا المعجزة النهاردة ده هنعمله ازاي، هنستفيد منه ازاي. نبدأ على بركة الله في وصفتنا، وما تنسوش دايما تشجعونا بلايك وشير للفيديو، كمان تفعلوا رمز الجرس وتشتركوا في القناة. ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم احبابي في قناتكم جمال المرأة العربية للوصفات الطبيعية. وصفتنا النهاردة ممتازة جدا بامر الله لتبييض وتفتيح البشرة وتخلص من التجاعيد بصورة ملحوظة جدا بامر الله. معانا المكون المعجزة اللي معانا النهاردة فعلا كلنا بنتخلص منه، بس هو ليه فوائد عظيمة جدا للبشرة ولتصفية البشرة وتنقية البشرة بصورة ملحوظة جدا بامر الله. معانا المكون المعجزة ده وهو قشور البيض. قشور البيض كلنا طبعا بنتخلص منها وبنرميها، مجرد ما احنا نستهلك البيض بنبدأ نرمي القشور او نتخلص منها، لكن هو فعلا معجزة عظيمة جدا للبشرة وللوجه عامة بأمر الله. محتاجين قشور البيض، حبة من البيض بنبدأ ناخد القشور بتاعتها ونغسلها كويس جدا معانا، وبعد كده بنبدأ نغسلها طبعا بالخل وبنعقمها كويس جدا وبنبدأ نجففها بالشكل ده زي ما انتم ملاحظين قدامكم. احنا محتاجين حبة كاملة من قشور البيض بالشكل ده اهو. طبعا انصحك انك انت كل قشور البيض بتبدأي تغسليها وتجففيها كويس جدا وتعقميها بالخل وتبدأي تستخدميها بالطريقة اللي احنا هنستخدمها معانا النهاردة بأمر الله. هناخد كمان مع قشور البيض مكون حلو جدا لتنظيف البشرة وتبييض البشرة، تنقية البشرة بصورة ملحوظة، وهيديكم نتيجة هايلة جدا في التخلص من آثار حب الشباب بصورة رائعة جدا بأمر الله. المكون المعجزة اللي معانا النهاردة وهو الشوفان او الخرطال. الشوفان من الحاجات المتعارف عليها ومتواجد في كل البلدان، سهل جدا نتحصل عليه. محتاجين معلقة كبيرة من الشوفان بالشكل ده او الخرطال. طبعا رائع جدا في تصفية البشرة، تبييض البشرة بصورة ملحوظة جدا بأمر الله. انصحكم فعلا تستخدموه لانه هيفيدنا في وصفتنا النهاردة. معانا كمان حبايب قلبي مكون معجزة، السحر فعلا للبشرة وتسمين البشرة، تجديد جمال البشرة بصورة ملحوظة جدا. انصحكم طبعا انكم انتوا تداوموا عليه دايما. او الجلجلان من الحاجات الرائعة جدا لتنقية البشرة وتبييض البشرة بصورة ملحوظة. الزيوت المتكون منها السمسم او الجلجلان رائعة جدا في التخلص من التجاعيد وابراز الخدود بصورة ملحوظة جدا بامر الله. هاخد معلقتين من السمسم او الجلجلان بالشكل ده، طبعا يكون السمسم ابيض بدون تحميص. ما انتم ملاحظين اتطحنت معايا طحن ناعم جدا بالشكل ده، وهنبدأ بعد كده نضيف باقي المكونات. محتاجة اناء ينفع ارفعه على النار زي ما انتم ملاحظين. ببدأ اخد المكونات المطحونة، باخد تقريبا معلقتين كبار من المكونات اللي معايا بالشكل ده اهو، وببدأ اسيب مقدار تقريبا معلقة في الاناء التاني اللي معايا. بنبدأ على المكونات اللي معانا دي هنبدأ نضيف مكون حلو جدا وممتاز طبعا لتبييض البشرة وتنقية البشرة بصورة ملحوظة جدا، وهيديكم نتيجة هايلة جدا بأمر الله. مع المكونات اللي معانا محتاجة معلقة كبيرة من النشا او الميزنة او الكورن فلاور. طبعا كل وصفات التبييض، كل وصفات ازالة التجاعيد احنا لازم نستخدم فيها النشا، لانه من الحاجات الممتازة جدا والمكونات المميزة اللي فعلا بنصحك ان هي حبيبة قلبي لازم تبقى موجودة عندك في البيت علشان خاطر تفيدك بأمر الله. بنبدأ على المكونات اللي معانا، بناخد تقريبا كوب من المية بالشكل ده اهو، وببدأ اخلط المكونات مع بعضها كويس جدا. محتاجة ادوب كل كمية النشا قبل المرحلة اللي جاية. بنبدأ نقلب المكونات بالشكل ده اهو. محتاجة ان هي تدوب معايا معلقة النشا كويس جدا، وببدأ ارفعه على نار هادية مع التقليب المستمر. ضروري جدا التقليب المستمر علشان خاطر المكونات ما تبوظش معايا.
طبعا ده القوام اللي اتحصلنا عليه بعد ما حطيناه على النار هاديه لمده 5 دقايق مش اكتر من كده. ده القوام اللي احنا محتاجينه بالظبط. هبدا اسيب المكونات تهدى معايا شويه قبل ما اضيف باقي المكونات. نضيف على الكريم اللي معانا مكون حلو جدا وهو زيت الزيتون، من الحاجات الرائعه جدا طبعا المفيده للبشره عامه. طبعا احنا متفقين ان كل الوصفات بتاعه التجميل او وصفات البشره يفضل طبعا ان احنا نستخدمها بالليل. هناخد معلقه كبيره من زيت الزيتون وهبدا اقلب المكونات مع بعضها كويس جدا بالشكل ده. لو مش موجود عندك زيت الزيتون ممكن نستخدم زيت اللوز الحلو، وبرده هيفيدك جدا بامر الله في وصفتنا النهارده بالشكل ده اهو. ممكن تضيفي فيتامين اي لو حابه، ممكن تضيفي اي نوع من انواع الزيوت تاني، كلها هتغذي بشرتك وهتفيدها جدا بامر الله. ده القوام اللي احنا محتاجينه زي ما انتم شايفين قدامكم، قوام كريمي وسهل جدا في الاستخدام. يفضل طبعا هو مده حفظ الكريم اللي معانا ده لمده 4 ايام في التلاجة مش اكتر من كده. تمام. وبعد كده بنبدا نجدد الكميه تانية من جديد. بنبدا نجيب عبوه تكون نظيفة طبعا ومغسولة كويس جدا، وببدأ اخد مكونات الكريم اللي معايا وببدأ افضيها في العبوة بالشكل ده اهو. هفضيها بالمعلقة، ابدأ اخد المكونات كده اهو بسم الله بالشكل ده اهو. لان طبعا طالما احنا هنحتفظ بيه يبقى لازم احنا يكون في عبوة مقفولة كويس جدا محكمة الغلق. طبعا كل مكونات الكريم اللي معايا ممتازة جدا في شد التجاعيد حبايب قلبي والتخلص من التصبغات بصورة ملحوظة جدا، وهيفيدك جدا بأمر الله بالشكل ده اهو. طبعا طريقة استخدامه هنقولها بطريقة بسيطة جدا وسهلة بإذن الله بعد ما نقول باقي المكونات اللي معانا في البولة التانية او في الطبق التاني هنبدأ نستخدمها ازاي او هنعمل فيها ايه. هنعمل نوع تاني من الماسكات برضو بنفس الكمية، ولكن هناخد عليه معلقة كبيرة من جل الصبار او جل الالوفيرا. جل الصبار من الحاجات المرطبة جدا المفيدة للبشرة بصورة ملحوظة، بيعالج حبوب البشرة وبيعالج التجاعيد وبيديكي نتيجة هايلة جدا بأمر الله. ببدأ اخلط المكونات مع معلقة جل الصبار اللي معايا بالشكل ده اهو كده. كده اتحصلنا على مقشر رائع جدا وممتاز هنبدأ نستخدمه قبل ما نستخدم الكريم اللي معانا. طيب طريقة استخدام المقشر ازاي وطريقة استخدام الكريم اللي معانا ده ازاي؟ هنبدأ في البداية بنغسل البشرة كويس جدا وبنشيل كل اثار الميك اب او اثار الكريمات الموجودة معانا على البشرة، وبنبدأ نفرد المقشر على البشرة لمدة 10 دقايق. بعد كده بنزيله بحركات فرك دائرية لمدة 10 دقايق متتالية، بس اهم حاجة برفق او بالراحة على البشرة علشان خاطر ما تتجرحش معانا. بنبدأ نشطف البشرة كويس جدا، وبعد كده بنبدأ ناخد من الكريم اللي معانا كمية بالشكل ده وبنبدأ نفرده على البشرة كلها بحركات فرك دائرية برضو كده خفيفة جدا، وبنبدأ نسيبه على البشرة لمدة 30 دقيقة. بعد كده بنبدأ نغسل بشرتنا. ممكن نستخدم الكريمات دي كام مرة في الأسبوع؟ هنستخدمها 4 مرات في الأسبوع، هتديكم نتيجة هايلة جدا في شد البشرة، التخلص من التجاعيد وعلامات تقدم السن، في نفس الوقت تبييض وتفتيح وتصفية البشرة بصورة ملحوظة جدا بأمر الله. حاجة مهمة لازم انبه عليها لما نستخدم اي ماسكات للتبييض او لازالة التجاعيد، ما ننساش الرقبة والكفوف بتاعة الايدين لان فعلا بتفيد جدا بامر الله. وصفتنا النهارده بتمنى من ربنا فعلا نكون عند حسن ظنكم، ولو حابين تستخدموا غسول معين او ممتاز برضو لتصفيه وتنقيه البشره، بنبدا ناخد ماء الارز، بننقع الارز لمده ليله كامله، بناخد الماء بتاعه وبنخلط معاه معلقتين من النشا او الميزنه وبنحتفظ بيه في التلاجة، وكل يوم بعد الغسول بنبدأ نشطف بشرتنا اخر شطفة بالمكون التونر او الغسول اللي معانا ده. بتمنى من ربنا فعلا نكون عند حسن ظنكم. اشوفكم تاني في وصفة جديدة في قناتكم جمال المرأة العربية. دمتم في حفظ الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.